بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اخواتنا الأعزاء، اخواتنا، جيناكم اليوم إن شاء الله بهذا الفيديو اللي حبينا نوضحوا ونقولوا ونعطيو رأينا هاي في ال crème chantilly، في أنواع ال crème chantilly. قال لك كاين crème chantilly هذه ما تطلعش. التساؤلات تاع الإخوة الأخوات راهم يقول لك يشكيو بزاف، يقول لك ال crème chantilly ما طلعناش. وين راه المشكل تاع ال crème chantilly اللي ما طلعناش؟ هذه حبينا نعطيكم الانواع المليحه تاع ال crème chantilly. كي خيروا هاد الانواع اللي ما تندموش عليها وتخدم لكم خدمة نظيفة وخدمه مليحة وتطلع لكم. chaque fois يقول لك ما تطلعناش، وهي المشكل كاينه يا سوء الاستعمال يا ال crème chantilly عندها مشكل انه كي يقيسها الهواء راهي ما تطلعش. crème chantilly لازم ما يقيسهاش الهواء، ما تفتحيهاش وتخليوها في الهواء يضربها الهواء. ولا الشيء الكبير راهو النوعية تاع ال crème chantilly. كي تعود نوعية مليحة يطلع لك ال crème chantilly. كاين النوعيات الملاح اللي معروفين نخدموا بهم وما نلقاوش فيهم مشاكل. انا خدمت بانواع بزاف، سييت انواع، بالك حتى 3 خطرات ولا 4 خطرات اللي لقيت مشكل في ال crème chantilly، طحت في انواع ما مليحاش. يعني المشتري كي يديها يلقاها ما تطلعش. قلنا نعطيكم واحد الاسماوات اللي انواع اللي كاينين تاع ال crème chantilly. حبيت نعطيكم الاسماوات هادو باه تسيوهم وانتم حكموا وشوفوا النوع المليح، النوع ال crème chantilly اللي يمشي يعني وما تلقاش فيه مشكل خلاص. وهاد الانواع انا خدمت بالزوج، هادو الزوج يعني ننصح بهم اي واحد، يعني اي اخت حابة تخدم بالزوج انواع هادو. عندي هاي ليك هنا المرجان، النوعية تاع المرجان هادي راهي مليحة مليحة بالبزاف. سلام، لاباس الحمد لله. خوتي هادي المرجان راهي يعني سيناها، وكل ما يديوها نسقسي الاخوة اللي يديو هذه ال crème chantilly نقول لهم واش طلعت لكم ولا ما طلعت لكمش، يقولوا لي طلع بال bien، يعني ما شاء الله تخدم خدمة نظيفة مليحة بزاف. وسيو يعني سيو وردوا لي الهضرة. كاينه حاجة خلاف، كاينه النوعية الاخرى او هضرنا فيها الخطرة اللي فاتت، Blanche Neige، يعني Blanche Neige وهذه المرجان هادو يعني ما شاء الله يخدموا لك خدمة مضمونه بال garantie ما شاء الله. ماشي باه نقول لك يعني مليحة ولا حاجة، سيوها وسيوها. وزيد حال حاجة سقسيت عليها انايا وبحثت عليها، يعني الناس اللي تخدم بالتجربة، عندك الناس اللي تخدم في la pâtisserie، يعني المحلات نتاع ال pâtisserie راهم يخدموا بها، يعني يقول لك وراح سقسي اي واحد يخدم في ال pâtisserie يقول لك المرجان تخدم ما شاء الله، وعندك la Blanche Neige تخدم ما تلقى معاها حتى مشكل. هادو يعني اللي نعرفهم انايا وبالتجربه ويخدموا لك خدمة نظيفة وما تخافوش منهم. كاين واحد الانواع كما الاميرة، كاين انواع بزاف اللي عيانين يعني هم يخدموا بهم وما يطلعوش يعني، وتخسر في الاخر تاعك. يعني هذا ما ننصحش بهم انايا، يعني ها ننصح انا بهذا المرجان، بالمرجان هاي المرجان، وننصح الاخوة والاخوات المرجان ولا Blanche Neige. Blanche Neige حتى هي نظيفة خدمتها ومليحه ما تخافش منها نهائيا. يعني هذا واش نقول لكم، يعني هذا على النوعية اللي كاينه، النوعية اللي ننصح بها، هي هذه هي النوعية اللي ننصح بها، وهذه هي. وش نقول لكم، يعني هذا السؤال راهو مطروح بزاف بحال المشكل، يعني هو مشكل، يعني مشكل واش هو ترجع دركا يجي يشري ال crème chantilly تقول لك اعطيني ال crème chantilly طلع ورخيصه، اللي رخيصة ما تطلعش. يعني حاجة مليحة نوعية مليحة تلقاها كما ها قلت لكم زوج انواع هادو راهم ملاح ويخدموا خدمة نظيفة. كاين انواع رخاص راهم يحوسوا المشتري كي راح يشري يقول لك اعطيها لي رخيصة، رخيصة نقول لك ما تطلعلكش، طلع حاجة نظيفة ومليحه وسومتها normal كل معقول، تلقاها 100 غرام تاعها تلقاها ب 10,000. هذه هي. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.